عليكم ورحمة الله وبركاته. ومع هذه الأجواء الممطرة في الدمام تأخذنا الذكريات إلى ماضي الدمام وأيام ذيك الأمطار الغزيرة التي كانت تهطل في تلك الفترة على الدمام. فكتبت هذه الخاطرة عندما تذكرت هذيك الأيام التي كانت تمطر مطر شديد ليل نهار. فإلى الخاطرة: ذاكرة الدمام في قلوبنا ما تنام، نتذكر أيام الشتاء والمطر، نتذكر أيام الشتاء والمطر يطق وفي الدور كل حاط طشته وجدور، يجمع الماي حلبة وقوية الرشة، حلبة وقوية الرشة، والمطر يطق والجدران يشق والبردي هبشة، ومنظر الماي بحر فوق النقع تتمشى، مرازيم تخر واصوات لمياها خرير برد وهزة رعشة، وفوق الروس خيشة ثقيلة، ومن وسع الصدر قشة، وتخر السقوف والدواعيس ما تقدر تطوف، والناس ربشة، والليل برق ورعد، والنومة ثقيلة القومة، والنوم ثقيلة القومة، واللحاف زولية خشنة وحرشة وثقيلة النشة، مطر وكل شيء حولك يخر، مطر وكل شيء حولك يخر، تجمع ماي المطر في غرشة، شاي مخدر جاي من الرشة، زمن جو صافي وقلب صافي، لا حسد ولا شيء عن العين تخشه، لا حسد ولا شيء عن العين تخشه، غرقنا وغرقنا بعضنا، عيون حسد مناك ومنا، لحد غفل ولا غمض رمشه، لحد غفل ولا غمض رمشه، وقف المطر وكل من الثاني حذر، وقف المطر وكل من الثاني حذر، حسد وخوف لا يقلب رزقه فوق حذر، ونقول ليه ما في مطر، زمان خجل منا وتغشى، وبحار وفاتت الدشة، عاشق الدمام عبد اللطيف الدوسري.